بسم الله، على بركة الله. نفتتح قناتنا هذه الخاصة بالكونتابيليتي، قناة إسماعيل الزين. إسماعيل كونتابيليتي، مادة لا كونتابيليتي جينيرال. تيرمينولوجي. هذه المادة الخاصة بحسابات المقاولات، بمعنى ملي كنأسسو الشركة وكنبداو لها لو بيلون دوفرتور ديالها حتى لو بيلون انيسيال. بور فوندي اون اونتربريز، أي باش نكونو واحد الشركة، نأسسو شركة بور فوندي كريي أو لا كونستيتيو اونتربريز. شنو خاصنا؟ خاصنا نجيبو للشركة دي زابور. شنو هما هاد لي زابور؟ Ce sont des fonds. اش كنعنيو بلي فون؟ هما ديك المسائل اللي كنجيبو الشركة، سوا كانت اون نيميرال يعني فلوس، سوا اون ناتور يعني مسائل عينية. بمعنى فاش كنبغيو نكونو الشركة خصنا نجيبو واحد الكابيتال. هاد الكابيتال كيفاش كنديرو نجيبو؟ اكزومبل، مسيو رضا et مسيو سعيد ont décidé de créer une entreprise. مسيو سعيد ورضا قرروا يكونوا واحد لونتربريز. شنو دار مسيو رضا؟ a apporté à l'entreprise une machine pour 210 000 dirhams, une camionnette pour 250 000 dirhams, des PC pour 23 000 dirhams. Monsieur Saïd dépose en banque de l'entreprise une somme d'argent de 250 000 dirhams. دابا هادشي كنهضرو نقراوه كونطابلوم. هاد رأس مال اللي جبنا الشركة كنهضرو نقراوه كونطابلوم. عندنا ان طابلو. هاد الطابلو مقسوم اون دو، هاد لابارتي وهاد لابارتي. هاد لابارتي كنسميوها دي غوسورس. لي غوسورس اش كنعنيو بلي غوسورس؟ هما الموارد ديال لونتربريز، بمعنى شنو هو الكابيتال اللي جبنا لونتربريز. هاد الكابيتال اللي جبنا لونتربريز فاش غادي نستعملوه؟ اش غنديرو به؟ هما لي زومبلوا. عندنا موارد، عندنا لي زومبلوا. ها الكابيتال ها شنو درنا به؟ هاد لابارتي وهاد لابارتي ديال هاد لو طابلو هاد لو طابلو كنسميوه لو بيلون.
هاد لا بارتي ريسورس اللي هي مواد كنسميوها باسيف دو بيلون. هاد لا بارتي ديال لي زومبلوا كنسميوها اكتيف دو بيلون. وهاد لا بارتي امبلوا خصها تكون اوبليغاتوارمون بالضروره بالسيف، خصها تكون عندنا قد لي زومبلوا قد لي ريسورس، يعني قد لاكتيف قد الباسيف فورسيمون سي عليه. دونك غنقبطو وغادي كونطابيليزيو، غادي نديرو في البيرو هاد لي زابور. شنو جاب لنا مسيو رضا؟ اون ماشين كتدخلها فواحد كتسمى في لا كونطابيليتي ماتيريال اي اوتياج. شحال؟ 210,000 درهم. 210,000 درهم. شنو جاب لنا؟ اون كاميونيت اللي كتدخل ماتيريال دو ترونسبور. شحال؟ 250,000 درهم. جاب لنا دي بي سي كتدخل في ماتيريال انفورماتيك. شحال؟ 23,000 درهم. وشنو جاب لنا مسيو سعيد؟ جاب لنا حطنا في البنكه بونك شحال؟ 250,000 درهم. هادو هما شنو جابوا لنا هاد الناس باش يحلوا لونتربريز ديالهم. كنجيو كنديرو هنا توتال هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي كتعطينا لو توتال. دونك عندنا هنا تريبل زيرو 3 5 7 12 plutôt 1 6 8 13 6 et 7 7,333. هاد 7,333 شنو قلنا هنا؟ عندنا اوبليغاتوارمون خاصها تكون عندنا قد لي زومبلوا قد لي ريسورس. دونك كنجيو هنا وكنديرو حتى هي طوطال شحال؟ 733,000 درهم. كنجيو هنا كنديرو كابيتال بروبر 733,000 درهم. عاودو هادشي باش تميتريزيو مزيان. فاش قرروا هاد الناس يكونوا هاد الشركه، كل واحد جاب واحد الكابيتال معين. هاد الكابيتال معين كي كديروا قراوه في هاد لو طابلو ديالنا اللي هو البيلو. شنو هو البيلو؟ هو واحد الطابلو مقسوم على جوج، عندنا بارتي اكتيف بارتي باسيف. هاد لا بارتي باسيف هي اللي كنديرو فيها لي ريسورس ديال لونتربريز، الموارد. هاد شنو هو الكابيتال اللي جاو؟ كابيتال بروبر. ها شحال فيه؟ هاد 733,000 اشنو درنا بها؟ شنو هي النوعيه ديالها؟ عندنا فيها ماتيريال اوتياج 210,000، عندنا ماتيريال دو ترونسبور 250,000، عندنا ماتيريال انفورماتيك 23,000، عندنا بونك 250,000. قد هادي قد هادي. هاد لا بارتي هادي، هاد لي ريسورس وهاد لي زومبلوا قلنا سو فورم دو طابلو. اش كتعطينا؟ كتعطينا في لا بارتي اكتيف كنديرو ممتلكات ديال لونتربريز لي بيان كومبوسيد. ممتلكات هاد لاكتيف
كنديرو فيه لي بيان كومبوزيت، يعني الممتلكات ديال لونتربريز. شنو هي الممتلكات؟ هي عندنا ماتيريال، واش ماشي في ملكيه لونتربريز، ماتيريال دو ترونسبور راه في ملكيه لونتربريز ايتترا، الممتلكات ديال لونتربريز. وهذيك لا بارتي باسيف كنديرو لو فينونسمون، التمويل. هاد التمويل راه فيه انواع، دابا حنا بالله بدينا كابيتال بروبر، وفاش الله غنبقاو نديطاييو نعرفوا شنو هما الانواع ديال لو فينونسمون، لحقاش عندنا لي فينونسمون هي التمويلات. نكتفي بهذا القدر، والى الفيديو المقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.